السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي وزملائي الأعزاء، أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. إن شاء الله النهاردة معادنا اليومي مع درس كل يوم ومعلومة كل يوم اللي بتفيدنا وبتقوينا في مجال مكافحة حشرات الصحة العامة. أتمنى من الله إنها تفيدكم وتنال إعجابكم. النهاردة هتقودكم معايا في تمرين عملي جديد داخل مصنع. هنحط مع بعض خطة عمل علشان نكافح الحشرات في المصنع دوت. كويس، تعالوا بينا نكمل ونشوف هنقول ايه. بس يا ريت اللي بيشوف الفيديو لاول مره يشترك في القناه، يفعل زر الجرس، يشارك رابط مع الغير، خليها دعوه عامه بينهم وبين بعض علشان ننشر العلم بيننا وبين بعض. ما تنساش تدوس اعجاب على الفيديو. تعالوا نكمل ونشوف هنقول. الرحمن الرحيم، رجعت لكم تاني ونتكلم مع بعض عشان نأمن مصنع. المفروض نعمل ايه بالظبط؟ اولا لازم نعرف المصنع من بره، من الاسوار من الخارجيه، ايه مصادر الاصابه اللي بتخلي الحشرات تيجي عندي المصنع. كويس، علشان نبدا نذلل مع بعض اسباب وجود الحشرات. ده السور الخارجي للمصنع اللي انا بشتغل فيه. كويس، احنا شايفين حوالينا حشائش، تمام؟ يعني المكان بالكامل في حشائش زي ما احنا شايفين. اولا ده بيسبب لي مشكله كبيره جدا في وجود الحشرات، تمام؟ الحاجه التانية، احنا هنا منطقه جبليه، منطقه صحراويه، تمام؟ معرض وانا ماشي جوه الحشيشه يطلع منها عقرب او يطلع منها تعبان، فده امنيا ما ينفعش. لازم نشيل ونزيل كل الحشائش دي بالتنسيق مع اداره المصنع. لازم اول حاجه الف ب بعد توقيع العقد، ويا ريت كمان يبقى قبل توقيع العقد في مرحله المعاينه. وانا بعمل المعاينه بتاعتي ابدا اكتب الملاحظات بتاعتي وببدا ابلغ بيها اداره المصنع اللي هشتغل فيه. لو هنشتغل مع بعض يبقى المفروض هتعملوا 1 2 3 4 اللي بيها يذللوا اسباب شكوى وجود الحشرات عندهم. لو الحشرات الحشائش دي اتزالت مش هيبقى في موجود اساسا حشرات تستخبى او حيوانات زحفه تستخبى في الحشائش. كويس، يبقى ما تعرضش نفسك وما تعرضش الناس اللي معاك للاذى. طبعا انت مش هتبقى موجود مع الناس كلها في نفس اللحظه، فمعرض ان اي حد يحصل له مشكله لا قدر الله. فالمفروض تذلل اسباب الشكاوى اللي عندك علشان تحللها او تذللها من شكوى او من سلبيه لايجابيه. كويس، يبقى احنا اول حاجه طلعنا بيها النهارده السور بتاعي لازم يتامن، ولازم ما يبقاش فيه اي مصدر لوجود حشره، تمام، او كائن حي بيسبب اذى او بيسبب مشكله للناس داخل المصنع او المرتدين على المصنع. انا واحد من الناس، تمام، المفروض جاي اعمل شغل بتاعي وانا ماشي لقيت التعبان موجود او لقيت عقرب موجود، تمام؟ يبقى لازم من باب اولى نشيل الحشائش ديت من المكان حول الاسوار. يبقى الاسوار تملي مكانها ما فيهوش اي حشائش، تمام؟ يعني المفروض عندي الجزء الحشيش ده ممكن اي حاجه تكون مستخبيه فيه وانا مش لابس لبس الواقي. كويس، دخلت او بحط حاجه مثلا للقوارض، لقيت التعبان طلع او لقيت عقرب طلع. كويس، يبقى لازم نأمن نفسنا، ولازم الناس اللي معايا تكون مدربه لدرجه ان هم ماشيين يبقوا ماشيين بحذر ويأمنوا الخطوه اللي بيخطوها قبل ما يخطوها. كويس، ويشوف هم بيدوسوا في ايه قبل ما يدوسوا فيه. يبقى دلوقتي الحشائش دي كلها لازم تتزال، لان طبعا احنا واقفين مع بعض دلوقتي مش عارفين ايه اللي هيطلع، مش عارف ايه اللي هيطلع في اي وقت، تمام؟ احنا دلوقتي الساعه 5، يعني لسه الشمس طالعه. ما بالك لو انت جيت تشتغل بعد ساعه من دلوقتي او بعد ساعتين من دلوقتي، هيبقى في ظلام دامس، فانت مش هتبقى شايف ماشي في ايه. كويس، يبقى انت لازم تأمن مكانك علشان تأمن الطاقم اللي شغال معاك، علشان تأمن افراد المصنع اللي انت شغال فيه. كويس، يبقى لا ضرر ولا ضرار. يبقى يا جماعه يا اداره المصنع لبوا لي اسباب الشكاوى اللي انا بقول لكم عليها ديت، ولازم نحلها. ولازم انت في الزياره الجايه اللي بعديها على طول تيجي تشوف المشكله اتحلت ولا لسه قايمه. لازم اداره المصنع انت معاهم على طول خط تواصل يحلوا لك اسباب الشكوى اللي موجوده عندك، تمام؟ في حاجه تاني، نفس الوضع ده ما دام في تنبيت في الارض، تمام، اكيد هتلاقي التنبيت ده واصل لداخل المصنع هو كمان. يعني التنبيت ده من الخارج، خارج المصنع، هتخش المصنع هتلاقي برضو نفس التنبيت ده موجود جوه. يبقى برضو لازم التنبيت ده هيتشال من بره وهيتشال من جوه. كويس، علشان نبدا نعمل الخط الدفاع بتاعي هنا، وابدا اعمل الخط بتاع الدفاع التاني جوه او داخل المصنع او من السور داخل المصنع. ما ننساش الحته دي. زي ما هم هيشيلوا الجزء ده لازم يشيلوا الجزء اللي داخل المصنع، هنشوفه مع بعض،
تمام، ما ننساش الموضوع ده. ايه تاني نلتفت ليه؟ التفت ايه هو نشاط المصنع. المصنع ده بيشتغل ايه؟ المنتج بتاعه هل هو جاذب للحشرة ولا لا؟ اخد بالي من الموضوع ده كويس جدا. هل المصنع ده المنتج ده بيشتغل في منتج غذائي ولا بيشتغل في منتج تاني بعيد خالص عن المنتجات الغذائية؟ تمام، علشان نقدر حجم الإصابة وكبر المشكلة اللي موجودة عندي. ده مصنع شغال في منتج غذائي، يبقى ده عامل جذب للحشرة، يبقى الحشرة عندي جاية بزيادة. تمام، يبقى انا وانا بشتغل اكثف اجراءات او اكثف الخطة بتاعتي علشان ابدأ تكون الخطة بتاعتي تقدر تستوعب العدد اللي جاي لي دوت من الحشرات، لان المصنع كبير. تمام، عامل الجذب كبير، فالحشرة اللي جاية بكمية كبيرة، فلازم الخطة بتاعتي او الادوات بتاعتي او الخامات بتاعتي او المبيدات بتاعتي اللي محطوطة تقدر تستوعب العدد اللي جاي لي دوت، علشان العميل في النهاية يقدر يوصل له ان الحشرات بدأت تقل في المصنع بتاعه. تمام، اكتر واحد هيبدأ يقارن انا شغلي كويس او مش كويس العميل، لان العميل موجود من قبل ما ناجي، وهو العميل موجود بعد ما انا بدأت اشتغل معاه في المصنع. تمام، لازم طبعا ابدأ وانا بتكلم معاه في الاول هيسيب وقت، تمام، علشان يبدأ يحكم عليا ويحكم على شغلي من خلال الوقت ده. يعني ما ينفعش من اول زيارة يبدأ يحكم عليا. تمام، مش اقل من شهر لشهرين علشان يبدأ يحكم عليا. انا هاجي مثلا في مصنع، لو انا شغال في مصنع منتج غذائي، مش هينفع اجي مرتين في الشهر، لازم ابدأ اتكلم مع العميل اجي 4 مرات اقل تقدير، 4 مرات في الشهر اقل تقدير. تمام، علشان الاصابة لو هو شغال في منتج غذائي فهتلاقي الاصابه بالحشرات الطايره كتير. فطبعا عشان حشرات طايره كتير وعلشان تيجي كل اسبوعين مره، كل اسبوعين مره، ايوه تمام، يعني في الشهر مرتين، مش تقدر تستوعب معاك الحشرات، يعني مش تقدر تقاوم، بعكس انت لو جيت 4 مرات. تمام، طبعا احنا ماشيين، مش نقدر برضو نرجع من خط الحشائش عشان احنا برضو مش ضامنين هنلاقي ايه. تمام، وخد بالك برضو الحشائش الصحراويه دي هتلاقي فيها اشواك، فانت وانت ماشي تبقى ماشي بحرص. وقانا الله واياكم. دلوقتي يا جماعه احنا هنا في المخزن. تمام، عاوز اقول لكم اهو نظام الترصيص لازم نبص عليه. طبعا هنا نظام الترصيص غلط، لازم يسيب 30 سنتي ما بين الجدار وما بين الباليتا. تمام، عشان اقدر الف المخزن داير ما يدور وابدا امن المخزن داير ما يدور. تمام، كده غلط، وهنبدا اصور المكان وابدا ابعت للعميل عشان اشتكي له ان ده غلط وده مش هقدر اكافح القوارض بالشكل ده. وده يا جماعه سور المصنع من الداخل، هنلاقي برضو الحشائش موجوده زي ما قلت لكم بالظبط، فلازم تزال من الداخل ومن الخارج علشان ميبقاش في مشكله حشرات تبدا تخليها تلاقي بيئه تعيش فيها. تمام.